ماما مم. انا عايز لانش بوكس جديد. نعم يا حبيبي، عايز لانش بوكس جديد. عايز لانش بوكس جديد. اه واللانش بوكس اللي انا جايباه اتكسر. ازاي؟ مش عارف. اتكسر لوحده كده؟ ده انتوا بقالكوا شهر في المدرسه. اروح اجيبه لك. وريني اللي عايز لانش بوكس جديد. لانش بوكس جديد اهي حلوه دي. لما يجي ابوك هيبهدلني طبعا، ده لسه بقاله شهر. انتوا بقالكوا قد ايه في المدرسه يا مهند؟ كتير. شهر واحد في المدرسه. اتكسر ازاي؟ ازاي؟ مش عارف ده تقفل. ايوه مش عارف ده. هي دي. ها دي يا حلاوه. طب ما انت مسيب اكل فيها اهو. سايب القطه والموزه بتاعتك ما اكلتهاش، كلت السندوتشات. اتكسر ازاي ده يا مهند؟ مش عارف انا، او ممكن صغير. مش إيه؟ عارف. مش عارف هو ليه اتكسر. مش عارف. ازاي الكلام ده؟ طب هو مش هينفع يعني تاني ولا ايه؟ مش عارف بقى. انا ممكن مش هينفع تاني؟ انا ممكن اقفله. طب ما انا جايبه لك انت واختك زي بعض. انت واختك جايبه لكم زي بعض. هي الخامه بتاعته وحشه ولا ايه؟ مش عارف. هي الناحيه دي بس اللي اتكسرت؟ اه. ماما انت كمان؟ ليه بقى ان شاء الله؟ ناسي بوكس بتاع الكسر. روحي وريني اللانش بوكس بتاعك انت كمان. ده باين انها الخامه وحشه ولا ايه؟ ده امتى الكلام ده يا مهند؟ ده انت لسه. بصي انت- مش عاوزة تتعمل. يا صلاة النبي، انت بتاعك اتكسر من هنا؟ اه كسر من اول ده لوحده كده؟ ده الكلام ده ماما. كسر من اول اللي جبناه. جبناه والصبح اللي لا. جاي. الصبح اللي جاي الصبح بقى. النهارده لا اللي من زمان بقى. القديم يعني. اه اما كان أحلى من ده؟ اما انا جبته كسر. ده بتعرف ايه الرقم اتكسر؟ طب انا اقول لبابا ايه؟ اقول له عايزين نشتري سمكه منشا والازازه مالها الازازه. اهي. هقول لبابا ايه؟ هقول له احنا لسه بقالنا شهر في المدرسه وعايزين لانش بوكس جديد. هقول له ايه بقى؟ يا صلاة النبي حبايب يا اختي. ودي اتكسرت وقعت منك ازاي دي؟ لا بصي هي كانت بتعمل كده. هي كانت بتعمل ايه يا يا لهوي. طب انا اقول لبابا ايه؟ طب انت دلوقتي عايزه ازازه وانت الازازه بتاعتك فين؟ سليمه هي كمان ولا مكسوره؟ سليم. طب ينفع يا رفيف يعني الكلام ده؟ يعني احنا لسه ما يعني بقالنا شهر في المدرسه اروح اشتري يعني ازاز تاني واجيب لانش بوكس تاني؟ لا دي بتاعت مهند سليمه. لا كويسه بتاعت مهند. بتاعتي لا. بتاعتك انت اللي اتكسرت؟ وقعت منك؟ وقعت منك يا حاج. لا انتوا تقولوا لبابا بقى. انا هجيب. بص انا والله العظيم وحياة ربنا انتوا حرام عليكم. انتوا لسه بقالكم شهر. ده حد يرضي مين ده؟ يرضي مين ده؟ يرضي مين ده؟ في ايه؟ اللانش بوكس اتكسر اللانش بوكس بتاع رفيف اتكسر واللانش بوكس بتاع مهند نفس القصه. والازازه وقعت. بتقولي وقعت مني وانا طالعه نازله من على السلم راحت مشروخه. الازازه بتاعتها اتكسرت. دول عيال مهملين اصلا مش بيحافظوا على حاجتهم. لا يا حاج النوع باين النوع هو اللي وحش. هم عملوا الواجب الاول ولا ما خلصتوا عملوش؟ الواجب؟ اه انا خلصت. طب وجايين يعني هم خلصوا الاول وبعدين جم بيقولوا هم دلوقتي عايزين لانش بوكس جديد ورفيف عايزه ازازه جديده. يعني كل شهر عايزين لانش بوكس وازازه. لا يا حاج النوع مش حلو على فكره يا جماعه. النوع اللانش بوكس ده اللي طالع جديد ده نوعه مش حلو. مش انتوا اللي اخترتوه؟ النوع نفسه عشان طالع جديد نوعه مش حلو خالص. مفيش غير ده. هجيب لك بس اصبري علينا شويه. النوع ده مش حلو عشان الانواع اللي طالعه جديده كلها بتاعت اللانش بوكس مش حلوه. هي ما فيهاش حاجه. بص دي يا حاج. بص هي بتتقفل كده. دي مش عامله مش عايزه تتقفل اهي. وبتاع مهند نفس القصه. والله انا تعبت معاكم بصراحه. بص اهي اهو نفس القصه. ناحيه بس اللي شغاله والناحيه التانيه مش شغاله. يعني احنا بقالنا شهر دلوقتي في المدرسه صح؟ شهر واحد بس. دخلنا في شهر احنا كده يا حاج صح؟ هو شهر بالظبط. هو شهر بالظبط. واللانش بوكس يعوض علينا. ده اللانش بوكس القديم تحفه جميل. حاجه بتاعت زمان حلوه. وده اهو ادي اللانش بوكس اللي طالع جديد. والازازه دي برده والله حرام والله العظيم. حاجات يعني الحاجات دي كلها اي كلام كده يعني ولا ايه؟
ينفع الكلام ده؟ انت عايزه ايه دلوقتي يا مهند؟ انا عاوز لانش بوكس جديد. عايز لانش بوكس جديد، وانتي؟ انا عاوز لانش بوكس جديد. ودول هيترموا على كده؟ جديد وازازه. ودول هيترموا بقى على كده؟ عاوز ازازه كمان. وعايزه ازازه كمان. طب ودول هيترموا على كده؟ يعني ده يعني اللانش بوكس ده ب50 ماشي، 50 جنيه اللانش بوكس ده ب50 جنيه، والازازه ب100 جنيه، يعني 150 جنيه. ومهند عايز برضو، ومهند عايز لانش بوكس جديد برضو، يعني 200 جنيه. عايزين 200 جنيه تجيبوا لانش بوكس جديد. هو انت فاكره بكام؟ لانش بوكس الواحد ب2 جنيه. لا اللانش بوكس ب50، ده ب50، واتنين يبقى وازازه ب100 جنيه 150. ومهند عايز لانش بوكس جديد برضو راخر عشان البتاعه بتاعته بقى اهي. بس ممكن يمشي كده يا مهند. طب ممكن نتحمل كده، ممكن نتحمل بده كده. طب اعمل ايه دلوقتي؟ انا عاوز لانش بوكس جديد وازازه. هو عاوز لانش بوكس جديد. عايزين لانش بوكس جديد. وانت يا مهند؟ لانش بوكس جديد برضو؟ زي يا ربي. هو حاجة واحدة وانا حاجتين. هو حاجة واحدة وانت حاجتين؟ طب ممكن نتحمل بس كمان شهر؟ ها؟ ماشي. لا هتقولي ماشي وبعد كده ماليش دعوة يا ماما معرفش ايه. ماشي بس ممكن نتأخر شوية، ممكن شهر بس. ده ما على فكرة ممكن تروحي بيه كده يعني مفيهاش مشكلة. واحدة مقطوعة بس مفيش، اتنين مكسورين فيها خلاص. دي مكسورة ودي مكسورة ودي عاملة ماشي بس ده لوحدها كده؟ لوحده بس كده؟ دي اتكسرت برضه. لوحده كده؟ دي اتكسرت برضه. ازاي؟ لما انا كنت عاملة اعمل فيها كده تتفتح، اعمل فيها كده تتفتح. بعدين بتتقفل. على فكرة النوع نفسه وحش على فكرة. المدرسة النوع مش حلو. مش موضوع ان هو اتكسر، ده هو مش اتكسر، ده هو بصي مش عايز يقفل. النوع مش حلو. هجيب لك لانش بوكس جديد. طب انا هجيب لك لانش بوكس بس مش دلوقتي لانش بوكس. طب استنوا حتى في الترم التاني نجيب، يعني في الترم التاني معقول. قولي. طب ايه؟ لا عايزه اللانش بوكس جديد، نبقى نجيب الترم التاني نجيب لانش بوكس جديد. ولا ايه يا حاج؟ انا ما اعرفش بصراحه، انا تعبت منكم. طب دلوقتي ماما هياخدوا سندوتشات في ايه؟ كيس بلاستيك؟ يا بابا لانش بوكس جديد. طب انت استني الترم التاني. طيب بصوا يا جماعه انا بنصحكم نصيحه. يا جماعه لانش بوكس اللي طالع الجديد ده محدش يجيبه، ماشي يا جماعه. اللانش بوكس ده هتلاقوه اتكسر في اي يوم. طب قولوا لهم ايه يا رفيف؟ تقولوا لهم ايه؟ حطوا لايك واشتركوا في القناه وفعلوا الجرس عشان يوصلكوا كل جديد. وما تجيبوش اللانش بوكس اللانش بوكس ده اي كلام ووحش وباص بسرعه بقالنا شهر. حتى لو عجبكم لا ما تجيبوش اللانش بوكس ده عشان مش حلو، مش استعمال. وتقولوا لهم ايه؟ ما تجيبوش اللانش بوكس ده عشان مش استعمال. يلا حطوا مش هتعرفوا ترجعوه. يلا سلام عليكم. سلام.